أهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الملك سان خت. سان خت في كتاب مصر والشرق الأدنى القديم، مصر من فجر التاريخ إلى قيام الدولة الحديثة، الجزء الأول للدكتور نجيب ميخائيل إبراهيم، قال إن بردية تورين وقائمة أبيدوس وضعوه في بداية الأسرة الثالثة، ووضعوا اسمه سابقا لاسم زوسر. وهفكركم بسرعة ببردية تورين. بردية تورين هي أحد مصادر التاريخ المصري القديم، مكتوبة على ورق البردي بالخط الهيراتيقي، ووضع فيها أسماء ملوك كتير جدا، وأي ملك كان بيتم إسقاط اسمه في القوائم الأخرى كان بيوضع في بردية تورين، أو معظمهم يعني. أما بالنسبة لقائمة أبيدوس، فأبيدوس معمولة على الحجارة وبتتعمل بالخط الهيروغليفي، لأن الهيروغليفي بيتحفر على الحجارة. والقائمة دي قائمة مهمة جدا واحتوت أسماء ملوك كتير. القائمتين دول أوردوا اسمه في بداية الأسرة، وده خلق حالة من الجدل. في حين الدكتور عبد العزيز صالح في كتاب حضارة مصر القديمة وآثارها الجزء الأول أورد إن سان خت ورد اسمه في بردية اسمها واستقار، في قصة اسمها قصة الصحراء. والبردية دي ذكرت إن هو من آباء خوفو الأولين، وذكرت اسمه بعد الملك زوسر. فأصبح إحنا عندنا هنا يعني قصتين أو روايتين، رواية بتقول إن هو أول ملوك الأسرة الثالثة، ورواية تانية بتقول إن هو ثالث ملوك الأسرة الثالثة. لكن معظم الباحثين اتفقوا على إنه يبقى الملك الثالث. أثير جدل آخر حوالين الملك سان خت، إن في اسم آخر اسم نب كا. نب كا، بعض الباحثين قالوا إن ده اسم تاني ليه، والبعض الآخر قال لأ، ده اسم ملك آخر مختلف عنه. اللي اتفقوا على ان نب كا ده الاسم الاخر ليه، قالوا ان ده اسمه النبتي. وعايزين نقف بقى عند الاسم النبتي. ايه هو الاسم النبتي وارتبط بايه؟ الاسم النبتي احد اهم الالقاب في الملكية في مصر القديمة، ظهر على الاقل في عصر الاسرة الاولى، وله شكل خاص، وهو ارتبط برضو بالمعبودات. عبارة عن سلتين، سلة على اليمين وسلة على الشمال. هنشوف هنا في سلة منهم فيها أنثى النسر، ودي رمز للمعبودة نخبت، معبودة مصر العليا أو الصعيد، وطبعا احنا اتكلمنا عنها قبل كده. السلة اليمين فيها رمز الحية، وأحيانا بيحطوا بدل رمز الحية ده التاج الأحمر كرمز لمصر السفلى. وحينما ينسب الملك نفسه بالانتماء إلى هذه المعبودات الخاصة بمصر العليا والسفلى، فربما كان يعني حمايتهم له وتدعيمهم له. المعبودة نخبت اللي هي بتمثل مصر العليا، والمعبودة واجت بتحميه برضو عن طريق إنها بتبصق النيران على من يقترب من هذا الملك بغرض حمايته. يعني معبودة مصر العليا ومصر السفلى الاتنين في حماية الملك. وده طبعا بيفكرنا باللقب الحوري اللي هو ارتبط بالمعبود حورس. معناه ايه بقى اللقب النبتي ده؟ معناه السيدتان، على اعتبار ان هو بيتكلم عن معبودتين، نخبت ووجد. وهنا دي صورة تانية للرمز النبتي، بس موجود بقى في صورة الحية وصورة أنثى النسر، بدل ما كان الصورة اللي فاتت فيها تاج الأحمر الخاص بالدلتا وصورة أنثى النسر الخاص بالصعيد. أوردت جريدة الميدان خبر عن الملك سان خت، قالت فيه إن صحيفة فرنسية اسمها سيتيزن بوست قالت إن الفرعون سان خت الذي حكم مصر في عصر الدولة القديمة هو أول عملاق في التاريخ. وقالت أن هذا الادعاء يعود إلى سنوات قليلة مضت بعد أن قام علماء سويسريون بتحليل عظامه، ومع ذلك فإن هذا الملك الاستثنائي لم يتأثر بتضخم الأطراف.
وأضافت أن العلماء حللوا عظام المتوفى التي عثر عليها عام 1901 في مقبرة المصطبة بالقرب من بيت خلاف في مصر، ومع ذلك كانت عظام ذراعيه وساقيه طويلة جدا لدرجة أن ارتفاع الفرعون قدر بنحو 1.87 متر، وهو أعلى بكثير من المتوسط في ذلك الوقت. نبهت بأنه يجب القول أنه منذ 4500 عام كان متوسط ارتفاع الإنسان يتقلب بين 1.65 إلى 1.68 مترا فقط، وهكذا تجاوز سانخت الجميع تقريبا بحوالي 20 سنتيمتر. من أهم آثار الملك سانخت المقبرة اللي عثر عليها بجوار مقبرة الملك زوسر، اللي احنا شايفينها قدامنا دي مقبرة الملك زوسر اللي وجدت في بيت خلاف بمصر العليا أو بالصعيد. عثر بجوارها على مقبرة بنفس المواصفات والشكل ولكنها لم تكتمل. دي المقبرة اللي تخص الملك سانخت، ولقب في هذه المقبرة بسيد الأرضين، والاسم ده كان بيتردد كتير جدا عند الفراعنة. الأثر الثاني والمهم وجود اسمه منقوشا على صخور وادي مغارة في شبه جزيرة سيناء، وإن ده يدل على إنه هو كان على خطوات الملوك اللي سبقوه في إنه يبعت حملات للكشف عن النحاس واستخراجه. وطبعا واضح إنه كانوا برضو بيتعرضوا لاعتداءات من أهالي سيناء، وهو قام بتأديب هؤلاء المعتدين زي الملوك اللي سبقوه بالظبط. ده كل المتاح عن الملك الغامض سانخت. وهنلاحظ ان الجدل كتير قوي حوالين هل هو اول الملوك ولا تالتهم في الاسرة الثالثة، هو والملك هو ونبكا شخص واحد ولا اتنين، لكن احنا بناخد دايما برأي اغلب الباحثين الى ان يثبت العكس. دي كانت نهاية حلقتنا، واترككم في امان الله.